السلام عليكم. كي راكم دايرين؟ معاكم ادم الصغير. صحة رمضانكم. كي راكم دايرين؟ ça va لاباس؟ اليوم رانا le 13 مارس. صحيح انا نهضر دروك نتهضر. انا وادم خرجنا كيما العادة بالفطور، راه باقي exactement 55 minutes للفطور. نروحو عند ما ونولو نجيبو الوقت. منا رانا عند الدخلة تاع الباهيه. Lac هنا الدخلة تاع Petit Lac. ادم بغيت تنوض؟ ساعة دوك كي تنوض خارج. باش تشوف هي تروح تشوف. نوض نوض نوض. هاي صاي. ايوا. ماذا تطلع؟ لا؟ لا خليه. ندير الشاشة. 7 18 18. شنو داير فطور؟ شنو كاين فطور اليوم؟ شنو دايرة ماما فطور؟ ماما؟ واه فطور سيتي امير منا باطوار جامعة تاع العلوم الإسلامية. مرحبا. هذا راه جاي فرنسا ولا بلجيك في خطره. الله يبارك. ادم كي شفت الفيديو يقول لي اي راه وين قالب عينين دروك؟ لا خصني عينين ما طافي. طافي عيطلكش؟ طافي؟ طافي ما عيطليش. واه عيطلكش؟ واه خويا. خويا؟ واه ولدي. ولدي؟ ما دوك نعيطولها. ها انا عيط لها. واه واه قلت لها ما توجد لي شوية مواعين باش حاجة نعطوهم لها. صح. خلي وجدتيهم انتيا. ما غير شوية انا بين غير شوية نعاونوا على الاقل. صاي خليهم كي نجي خليهم كي نجي نديهم ان شاء الله. ها؟ ما سمعتكش؟ ما سمعت. لا انا نمد شنو عيط لي؟ سمعت صابر ولا حاجة. هيا كنت تهضر في الواتساب مع الشيبانيه. واه صافا كي امين واه الحاج واه كنت تماك الساعة مور 3 كنت تماك. ما كاينش مشكل، عيط لهم y a pas problème. خاطش علاه ال numéro ماشي ال numéro ما نعرفهاش شحال صاي فهمتني. ما وين تروح؟ سقسي وقول لي صاي كاش مشكل. صح اي صح فطورك صح. واه دير بين واقع شي حاجة نديرها غدوه تشوف ان شاء الله. صح ولا يهضر مع رشيد يقول لها دير غدوه مور 3 ندوها تشوف. صاي قول لها عمي تبغي تشوفها عيط لي وصاي هذا ما كان. هيا صاي صح. عيط لي عمي سمحوا لي انا ما عاود ما رايحين عندها وهي ما على بالهاش بلي انا جايين عندها. ماشي هذا يغمو راسن هنا. 2 ل 5 كيفاه؟ 2 3 هذا 16 عندنا شامية. هذا ما عندناش. ما عندناش؟ عندنا والله لا عندنا. بلع شنو مشينا على واحد بلع شابه البارح. بلع les tartelettes عندنا. لاباس. شكروا الزوجة من هذا المنبر. لاباس امين. قول تحية ماما. تحية ماما تحية امين. صحيح ايوا تبريها. ايوا كوثر لا؟ لا تحياش. ما تحياش قال لك كوثر. ضرب عليها. هذيك طوطو هذيك طوطو. عمي. شفتو في دار ولا ما شفتوش؟ شفت عمي. شعطيتك الساعة؟ شعطيتك الساعة؟ انت وكوثر شعطيتكم في الدار؟ شكليت؟ ولا حليتة. حليت شيكولا؟ حليتة انا. لحظة بيضة انا مسخت بيضة انا مسخت بيضة. وسختي يدك بالشيكولا؟ شيكولا مسختش لا. انا ما يوم سيت سنوسي. انا مسخت. دوم سنوسي. لاميري. مسختك كنت شيكولا. لا. مسختك. قول والله. مسختك كنت. من نيتك؟ من نيتك انت؟ انت من نيتك؟ انا مسخت. انت هبنيش. انت هبنكش. هبنكش. انت. سليلي بولا سليلي. نطبعوا في الدراهم؟ انت ما عندكش؟ ما عنديش هاي مسكينة. هاي لا بولا. ندخلوا على كيفيلي باش عملتك؟ هذه تزيد 5 3. كيفيلي هذا نقول كيفيلي. كيفيلي شوكولات. كيفيلي شوكولات واه. تقبح؟ انا لا. انا جيت. شوي تقبح كوثر؟ كوثر. امين. صح اخويا. انا اللي قبح؟ انت. انت خلبت. شو خربت؟ خلبت كذا. انت خلبت كذا. صح. شاكيب ارسلان؟ قولوا شاكيب ارسلان. شكيب اكرم. ماشي اكرم، شاكيب ارسلان. شاكيب اكرم. شاكيب ارسلان. ارسلان. شاكيب. شاكيب ارسلان. أنتك سباكيك. ها؟ لا مش اللي هذا هو. هذا عمي. عندنا هذا عمي هذا. أيوه دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.